أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكان محمد أبا
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي أرسلناك شاهدا ومبشرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من ولا تطع الكافرين والمنافقين ودعهم وتوكل على ولا تطع الكافرين والمنافقين ودعهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, अल्लाह ताला हज़रत कारी साहब की क़िरात को कबूल फरमाए और उनकी पुरानी खिदमत को कबूल फरमाए। मुफ्ती इस्माइल साहब की जानिब से कारी साहब के लिए 100